الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس الله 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 السلام العزيز الجبار القهار الوهاب الرزاق الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس الله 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 الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس الله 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 اللطيف الحسيب الكريم الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس الله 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 السلام العزيز الجبار القهار الوهاب الرزاق الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس الله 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 الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس الله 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 اللطيف الحسيب الكريم الله الله الله